السلام عليكم أخواتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم أختي راح نوجد لك تحلية جد سهلة بمقادير جد بسيطة، توجديها خفخف، هم جاو عندك ضياف ثم تنوضي توجديها وبسهولة. هنايا راح لي المقطع، هنايا عندي زوج كيسان تاع حليب، زوج كيسان، واني راني دايرة هنايا زوج كيسان، راح نزيد النصف. العبار اللي تكيلي به هو اللي تكملي به، هذا هو زوج كيسان حليب ونصف. نضيفو عليهم زوج مغارف تاع السكر عادي، السكر الحبيبات، وزوج مغارف تاع مايزينا. هذا الحليب كملنا به، نزيدو زوج مغارف تاع السكر، زوج مغارف تاع مايزينا. دوك رانا ضفنا مغرفة، زوج مغارف تاع السكر وزوج مغارف تاع مايزينا. نحركو كلش جيدا باش ندوه على النار، نحركو ونزيدو مغرفة كبيرة تاع flan. flan راكي تشوفي flan، ها هو مغرفة كبيرة. دوك رانا دينا كلش على نار، راكي تشوفي. نعاود لك، درنا زوج كيسان ونصف تاع الحليب، درنا زوج مغارف تاع السكر وزوج مغارف تاع المايزينا، ومغرفه ماشي معمره تاع flan vanille انا درت. دوك ندوه هكا على نار حتى تشوفوه بدا يتماسك. ومن ناحية اخرى في les verrines تاعنا، تجيبي البسكوي اللي عندك تقطعيها، سوا هذه سوا هذه. انا عندي البارح درت جينواز، شوفي فضلت لي، راح ندير سي نديرهم des morceaux. شوفي نكسرهم هاك، عفوا درتها. شوفي انا عندي قلت لك 4 verrines، نديرو شوية هكا une طبقه بمعدل هكا، كل كاس ديري فيه حبه تاع كاطو. شوفي morceau ولا عندك les boudins، les boudoirs، ولا كانت عندك جينواز البارح فضلت لك. شوفي راك تشوفي ما درتش بزاف les verrines، قلت لك هنايا لاخاطر البارح لي وجدتها قلت لك عجبتهم، قلت نزيد، فضلوا لي غير هادو الكيسان الاخرين راهم معمرين. شوفي هذه هي الطبقة، voilà. شوفي الطبقة شحال فيها، راك تشوفي الطبقة. دوك هذه من ناحية. دوك شوفي دوكا رانا نحيناه من النار، دوك نضيفو عليه مغرفه تاع الزبدة. شوفي دوك نخلطو هذيك الزبدة، خلوها حتى تذوب تماما. هي اقتصادية توجديها ولا رخفخف، surtout احيانا ربي اذا كنا من الاحياء ديريها لهم هكا في رمضان. نعطيها دوك راح نوجد معاكم هذه التحلية باش نديروها تبرد، ونوجد لكم une tarte aux pommes. كي نكملوا هذيك tarte aux pommes هكاك نقولوا هذه، نلقاو هذه التحلية تكون ذابت. دوك نفرغوهم على les verrines تاعنا، راك تشوفي les verrines تاعنا. دوك راكي تشوفي رانا عمرنا les verrines تاعنا. دوك نروح نديروهم يبردوا. après كي يبردوا تماما نهيو عليهم un chocolat شغل غاناش ونشبحوه. mais pour l'instant نروحو نديروهم في فريشيدار ونروحو نوجدو la tarte c'est après. دوك اختي راح نبداو الكاطو تاعنا. دوك نبداو على بركة الله. دوك في récipient تاعنا نكسرو 3 حبات تاع البيض، وبالطبع اختي هنايا راكي شعلتي ال four تاعك. هاهم 3 حبات تاع البيض، نضيفو عليهم كيما العادة. قرصة تاع الملح، ونضيفو هنايا. راكي تشوفي هذا الكاس، هذا الكاس شوفي دوك انت انا كي نعطي لك حاجة c'est-à-dire ماشي obligé هذا الكاس هو نفس المقدار. زيدي، انا درت 3 حبات تاع البيض، انا راح ندير كاس هذا تاع حليب، كاس هذا ناقص شوية اصبع تاع السكر، وكاس زيت. اللي حبت يدير مزيج بين الزيت والزبده يدير، انا باش نديرها لك اقتصادية وتخرج روعه روعه. راح بمقدار هذا الكاس ندير كاس تاع الزيت، كاس تاع الحليب، كاس ناقص اصبع تاع السكر. وعلاه نقول لك كاس ناقص اصبع تاع السكر؟ لخاطر هذه فرينه تاع les noix، وكما تعرفوا les noix شوية فيها السكر، c'est pour ça نقصت. و3 حبات تاع البيض شتيهم حجم كبير. دوك راح نضيف عليهم قرصة تاع الملح. دوك هنايا اختي راكي تشوفي درت 3 حبات تاع البيض حجم كبير، كاس ناقص اصبع سكر، كاس زيت، وكاس ناقص اصبع حليب، ولا ديري la moitié تاع الحليب، la moitié تاع الحليب، وديري la crème fraîche 2 مغارف كبار. شوفي crème fraîche 2 مغارف كبار تعطي لك واحد الرائحة وواحد المذاق، فهي presque c'est زبدة. C'est pour ça قلت لك اليوم نستعملو فقط الزيت، فهمتيني؟ شوفي تعطي لك واحد الرطبة، تجيك رطبه. crème fraîche كي تشوفي épaisseur، انا عندي بيدون كي تشوفي قريبه راح نكملو ما شاء الله épaisseur. شوفي درت 2 مغارف كبار. دوك نحركو كلش مع بعض حتى يتجانس. انا ما نكذبش عليك la crème هذه fraîche كي نستعملها on dirait درت الزبدة وتعطي لي هشه ما شاء الله. la tarte تاعها كيفاه تجي. نحركو جيدا. انا هنايا راكي تشوفي نقصت السكر، دوك نحركو كلش جيدا. دوك رانا خلطنا كلش جيدا. هنايا اختي ماشي مهم هنايا ديري كاس قلت لك تاع شوكولا تاع فرينه تاع noix، ما عندكش قلت لك انا الخطرة اللي فاتت كان عندي واحد البيدون هاوليك تاع ال chocolat aux noix، راني درتها لكم في الكاطو السابقة. ما عندكش c'est pas la peine، فهمتيني؟ دوك نضيفو الكاس هذا تاع les noix، ونضيفو بالتدريج الفرينة مع 2 ساكات مع 2 عفوا مع 2 ساكات تاع الفرينة تاع خمارة. نديرو 2 ساكات تاع الخماره، 2، فهمتيني؟ شوفي درنا 2 خمارات ومع كاس هذاك تاع les noix، والفرينه رانا نضيفو بالتدريج. هذاك le noix يعطي لك le goût. انا حبيت اليوم نديرها هذا تاع le noix، تعرفوا هذا العام ما شاء الله ال noix جا كثير هذا العام وكاين. انا هذيك عندي هذيك الفرينة كنت نستعملها. دوك نخلطو كلش هكا جيدا، وبالطبع ال four تاعنا راهو مشعوله. دوك هذا الخليط نحيدو بجيه، دوك كملت منه. دوك هنايا نروحو نغسلو ال pomme تاعنا. اذا حبيتي تستعملي ال pomme ولا الاناناس، انا راح نديرها اليوم بال pomme. نغسلو مليح مليح ونقطعو شرائح، وكذلك اذا حبيتي تستعملي الاناناس كذلك. دوك رانا قشرنا ال pomme، دوك نرموه هنايا في هذيك الكاطو ونخلطوه ونفرغوه في بلاطو تاعنا بعد ما دهناه. نخلطوه دوك نفرغوا الخليط تاعنا. خلطوه جيدا. دوك نروحو ندخلوها للفرن، قلت لك رانا حميناه avant. دوك نديروه 180 ونديروها في الوسط الفوق والتحت باش نوجدو presque كيما الكاناش. دوك نفرغو هذه تاع الياغورت. ونضيفو عليها بمعدل 2 مغارف تاع الحليب ونديروها على نار. الكناش تاعنا ها وجد، دوك نفرغوها على les verrines. هو ثمثم يجبد لك لخاطر les verrines كانوا باردين. راكي تشوفي اختي راهي طابت، راهي تحمرت. دوك نخرجوها ونوريها لكم في الصحن التقديم. دوك راكي تشوفي ما شاء الله، راكي تشوفي المنظر. شوفي دوك نديرو لها شوية nappage باش تعطينا هذيك brillance، و même واحد الرائحة اللي تعطيها لك تاع بودره تاع les noix اللي درناها. شوفي راهي، شوفي تشوفي كيف راهي تهز، شوفي راهي éponge. دوك نجوزو عليها ك nappage قليلا هكا باش تعطينا brillance فقط، قسمو غرفة فقط. دوك نوريكم كلش في الصحن التقديم. وصلنا اختي الى نهاية المطاف الحمد لله. ها هي الكاطو اللي درناها، شوفي éponge، شوفي راك تشوفي، ها هي دي، هي دير ما شاء الله واحد الرائحة، رائحة تعطي لك تاع les noix. راني شبحتها ب les noix، c'est-à-dire باش مخدومة ب les noix. وهنايا درت بغيوش البارح، درت قطعته بالموس، زائد هنا في الوسط زائد، درت pépites chocolat وفيرسيت عليه شوية sirop تاع grenadine. راك تشوفي كي طاب نص طياب قطعته، شتي كي طيب نص طياب يخمر لك. ثم شديت مقص درت زائد، قطعت هاك وهاك، ومن بعد كي درت هذيك الفتحة درت pépites chocolat ورميت عليه شوية مغرفه صغيرة تاع sirop grenadine. هذه هي، وهي ديك التحلية تاع اليوم. شوفي ما شاء الله، قلت لك يجيك الضيف. شوفي تشوفي الطبقات، تشوفي biscuit flan وشوية هذاك اللي درناه تاع الشوكولا، وشبحتها ب fraise، وتشبح انت لك الاختيار. والبارح درت بقلاوه الوحدة، ما كاش كيفاه نفيلميها لخاطر البقلاوه تعرفي تشد الوقت في كلش. فضلت لي العجينة درتها galette des rois. Galette des rois هذه باغي كيما بقلاوه، ديري 7 طبقات، ديري 7، ديري لهم entre الزبدة، وتجيبي cerceau اللي راح الحجم اللي راح ديري عليها هذه، تقطعيهم وترفدي هكذا كيما الخبزة، تحطيها في السنيوه، ديري طبقه تاع اللوز هي فيها حبه تاع البيض والسكر و l'arôme تاع اللوز، وتزيدي encore طبقات 7 ولا 8 هذوك تاع les feuilles تاع البقلاوه، والاخرانيه ديري طالي عليها الزبدة avec jaune d'œuf، وديري les traces هذو. ودرت شوية مسمن الصباح هذا اللي درتو، هم كلاو فضلوا لي غير هذو 3 حبات. هذه هي اختي اطباق تاع اليوم، هذو هما. قلت لك هذيك باغي كيما بقلاوه، هما ياكلوها هاك s'appelle galette des rois. كي حنا دائما البقلاوه تفضل لنا la pâte، كي تفضلك ديريها هاك، هي سهلة، تحلي ورقة، حلي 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 واش حبيتي، الحجم من السمك عالية ولا ماشي عالية. Après جيبي ال cerceau قطعية وحطيها في السنيوه تاعك هذوك les feuilles، ديري هذاك اللوز. حنا différence entre بقلاوه وهذه، اللوز هنايا يديروا له البيض ال jaune d'œuf فقط، ويديروه جاري شوية، يديروا jaune d'œuf مع اللوز والسكر ويخلطوا، يجيك شغل الحشو، يجيك شغل كيكة، وتحطيه وتحطي عليه les feuilles encore 7 ولا شحال، ولا dernière تشبحيها وديريها وطيب في ال moule. هذيك انا درتها هاي ليك فضلت لي البارح هذيك. دوك نقسم لكم هذه كاطو، راح نقسم الكاطو على المباشر. راكي تشوفي، شوفي الطراوه واحد الطريه، كي تشوفيها هاي تهز وحدها، راك تشوفيها راهي تهز وحدها. وهذا قلت لك brioche la pâte، ديريها في ال four. كي يخمر يطلع برك شدي مقص قطعي، وداخل هذيك القطعة شوفي واش ديري، عندك pépites au chocolat ولا واش عندك. voilà شوفي شوفي اختي، تشوفي هذاك ال pomme عطاه شغل كومبوت طاب، طلق هذيك العصاره تاعو. شوفي شوفي ندورها لك، شوفي وشوفي الداخل، شوفي الداخل، شوفي ما شاء الله، شوفي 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 روعة روعة. وشوفي ما شاء الله 3 حبات تاع البيض واش دير لك، شوفي. وشوفي قلت لك اسفنجية، شوفي اسفنجية، شوفي شوفي هذه هي اختي، راني عطيت لك les gâteaux اللي درتهم مع الصباح مع ال week-end. هي la vérité la vérité والله غير جيت راح نفتل، هي تسميد هي القصعات، جيت راح نفتل ان شاء الله اذا حيانا ربي، اذا كنا من الاحياء قلت رمضان منها ندير بركوكس محمصه وندير طعام، حنا طعام بالمسفوف ب légumes بالزيت الزيتون ناكلوه في السحور. وليت قلت ندير هذه غدوه lundi دراري يقراو هكاك خير واحد ما يجينيني، نحط كلش par terre ونبدا. هذه هي اختي حلويات تاع اليوم. شوفيها عن قرب، شوفي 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 المنظر، شوفي راك تشوفي éponge éponge éponge، شوفي شوفي وشوفي la couleur. المهم اختي وصلنا الى نهاية المطاف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.